la partie de la valeur absolue et les intervalles. نشوفوا شنو العلاقه بيناتهم. هنايا عطيتكم ان طابلو اللي قسمته لتخوا كولون. في لا بروميير كولون عطيتكم écriture utilisant la valeur absolue يعني كتابه بواسطه او باستعمال la valeur absolue. هنا في لا دوزيام كولون عندنا écriture utilisant les intervalles يعني خصني كتابه باستعمال المجالات كيف شفنا قبل. وفي الاخير عندي ريبريزونطاسيون سور ان دروات نيميريك يعني خصني هاد المجالات نمثلهم على مستقيم. واش واضح؟ بالنسبه الاولى عندي لا فالور ابسولو دو اكس انفيريور ايغال ا ار. لا فالور ابسولو دو اكس سي انفيريور ايغال ا ار. خصنا نعقل بان لا فالور ابسولو دو اكس ملي نلقاها انفيريور ايغال ا ار alors que x compris entre moins r et r. خصنا نعقل عليها بان لا فالور ابسولو دو اكس يعني الا كانت عندي صغر من الان هذاك يعني بان هاد الاكس راه كومبري اونتر موان ار. مثلا نعطيكم ان اكزومبل لا فالور ابسولو دو اكس انفيرور ايغال ا 2. شنو غدير؟ تقول لي الوغ اكس كومبري اونتر موان 2 اي 2. ياك هادي ساهله. يعني اول حاجه اللي قلت لكم بان اكس هنا تكون كومبري اونتر موان ار. دي خصني نعقل عليها. دابا لا بغيت هاد الكتابه هادي عندي اكس كومبري اونتر موان ار بغيت نكتبها كوم ان انترفال. لان شفنا من قبل بان اكس لا كانت كومبري اونتر ا اي بي هذيك يعني بان اكس ابارتيان ا لانترفال ا بي. يعني هادي شنو كتحول لا بي يعني هاد لي بورن ا بي. وهادو في لي زانترفال بورنين اللي كنا شفناهم من قبل. يعني غادي نكتب سي موان ار اي ار. قلنا اكس هنا لا كانت عندنا اكس ما بين موان ار اي ار هذا كيعني بان اكس ابارتيان ا لانترفال موان ار ار. يعني اكس محصوره في واحد المجال يعني كتواجد في واحد المجال موان ار. بالنسبه ليا موان ار غادي ناخذ هو هذا. بالنسبه ليا ار اللي هو هذا. يعني اكس فين تكون؟ غادي تكون من بيناتهم بما فيها الار تكون من بيناتهم. يعني تاخذ يعني هاد القيم كاملين يعني اي قيمه من هادو يعني اي قيمه خديتها ديال اكس يعني كتنتمي لموان ار فانها تحقق ليا لا فالور ابسولو دو اكس سي انفيريور ايغال ار. واش واضح؟ ونمروا لا دوزيام ايكريتور. لا فالور ابسولو دو اكس سيبيريور ايغال ار هذا كيعني خصنا نعقل عليها اني اون فوا نشوف لا فالور ابسولو دو اكس سيبيريور ايغال ار هذا شنو كيعطينا بان اكس supérieur ou égal à R ou x inférieur ou égal à moins R. يعني باش تكون لا فالور ابسولو دو x supérieur ou égal à R يا اما تكون x supérieur ou égal à R و x inférieur ou égal à moins R. هذه خصنا نعقلوا عليها. يعني اون فوا تشوف لا فالور ابسولو supérieur à R يعني خصنا نقسمها لجوج يا اما x supérieur ou égal à R و x inférieur ou égal à moins R. دابا هادي راه بغينا نكتبوها كوم ان انترفال حيت قلنا هادي راه هي هادي. قلنا اول حاجه بلي اكس راه سيبيرور ا يعني كوم ان انترفال. هادي شنو يعطينا هذا؟ يعني غادي يعطينا اللي هو ا بلس لانفيني. داكشي اللي كنا شفناه من قبل. هادو لي زانترفال نو بورني يعني كنت قلت لكم اكس سيبيرور ايغال ا هذا كيعطينا الانترفال ديالو شنو هو اللي هو ا بلس لانفيني. دابا عندي فوق ان ديال ار يعني ار بلس لانفيني. هادي شنو غتعطينا؟ شنو هو الانترفال ديالها؟ سي موان لانفيني جوسكا موان ار. بما ان عندي هنا او ايغال يعني خصو يكون ان انترفال فيرم. هنا او ايغال ان انترفال فيرم. هنا او ايغال ان انترفال فيرم. دابا خصني نليي ما بين هاد الانترفال وما بين هاد الانترفال. وباش كنليي ما بين دوز انترفال يعني كندير بيناتهم لينيون. هذا كيتسمى الاتحاد او لينيون. يعني كندير لانترفال الاولاني يعني الصغير يعني السالب يعني هو الاولاني وعاد ندير الموجب ولا الصغير عاد الكبير. فين هو السالب هو هذا يعني شنو يعطينا دوك جوج بهم سي موان لانفيني جوسكا موان ار نزيد اونيون. قلت باش نسخو ما بين هذا الانترفال هذا سي ار جوسكا بلس لانفيني. واش واضح؟ يعني هاد الكتابه هادي شنو عطاتني؟ عطاتني هاد الانترفال هذا.
خصنا نعقل عليها ونفهمها مزيان منين جات. moins l'infini jusqu'à moins r, c'est un intervalle fermé car on a supérieur ou égal. Et une fois que égal, c'est un intervalle fermé, on dit union de r jusqu'à plus l'infini. كيفاش نمثل انا هاد يعني كيفاش نمثل هاد الانترفال هذا؟ شوف معايا، غادي ندير اول حاجه، شوف ندير ار وندير موان ار، ها هي ار وهي موان ار. يعني مثلا الا كانت عندي هنايا، شوف هادي هي او ديالها، هادي هي الزيرو، الا كانت هادي هي 2 غادي تكون موان 2، هادي 3 هادي موان 3. واضحه؟ انا قلت لك باللي اكس يعني فين كاينه من موان لانفيني جوسكا موان ار، من موان لانفيني جوسكا موان ار، يعني جميع القيم اللي كاينه بما فيها حتى موان ار. يعني اكس كتواجد هنا، عندنا او اكس فين كتواجد من ار جوسكا بلس لانفيني، من ار جوسكا بلس لانفيني، وعندنا بلس لانفيني حتى الخارجه. دابا غادي نشوفو لا تخوازيام كلوتور لا فالور ابسولو دو اكس موان 1 انفيريور او ايكال ا ار. دابا نستخدم بعض التقنيات اللي هما نيت الاول. عندنا اكس لا فالور ابسولو دو اكس موان 1 سي انفيريور او ايكال ا ار، هادي بامكاننا نوضعها اللي هي غرون اكس، ياك كنت نوضع هي غرون اكس شنو تولي لنا؟ اللي هي لا فالور ابسولو دو غرون اكس انفيريور او ايكال ا ار. هادي شنو قلنا كتعطينا من قبل؟ خاصها تحفظ لا فالور ابسولو دو اكس انفيريور او ايكال ا ار سي توجور اكس كومبري اونتر موان ار ا ار. عارفين بلي اكس شنو هي؟ اكس وضعناها هي اكس موان 1، ياك غرون اكس اللي هي اكس موان 1 كومبري اونتر موان ار ا ار. انا خصني غير اكس هي اللي تكون في الوسط، يعني باش نزول هاد موان ا شنو ندير بلس ا بلس ا بلس ا، يعني نضيف ا في الاطراف ثلاثه، هي اكس موان زا بلس ا سي اكس، هنا تكون هي ار بلس ا وهنا تكون ا موان ار، حتى انا زدت ا وهنا زدت ا وهنا زدت، يعني شنو عطاتني؟ بلي اكس كومبري اونتر ا موان ار اي ار بلس ا، يعني اكس ابارتي à l'intervalle de a moins r jusqu'à r plus a. C'est un intervalle fermé. علاش؟ لان كاين هناك، يعني عرفنا دابا شنو هو الانترفال اللي كيعطينا؟ سي a moins r jusqu'à a plus r، لان a plus r هي r plus a، يعني مش بهم كيف اللي درنا الانترفال بامكاني ريبريزونتي سور ان دروات، يعني خصني دابا ندير لا ريبريزونطاسيون ديال هذا الانترفال سور لا دروات. غادي ناخذ قلنا شنو هما لي بورن ديال هذا الانترفال؟ هو ا موان ار اي ا بلس ار. غادي ناخذ ا اللي هي هذه، يعني ا ملي نزيد عليها ار يعني فين تكون؟ يعني ا ملي نزيد عليها ار تكون هنايا، يعني ا بلس ار موان ار تكون ا غوش، هذه هي ا موان ار. واضح؟ يعني دابا قلنا اكس كومبري اونتر ا موان ار اي ا بلس ار، يعني تكون في الوسط. قلنا كومبري يعني اكس راه كاين وسط هاد الانترفال هذا، يعني كاين الداخل بما فيها ا موان ار اي ا بلس ار. واضحه؟ ونمروا لا ديرنيير كلوتور سي لا فالور ابسولو دو اكس موان 1 سيبيريور ايكال ار. يعني شنو غادي ندير؟ اول حاجه شوف معايا، هذه بغينا نحولها كوم ان انترفال، هادي باش فكراتكم قلنا غادي نخدم بواحد التقنيه، غادي نعوضوا هذه اللي في الوسط غادي نديروها اللي هي غرون اكس، هذه كامله غرون اكس باش تفكرنا بواحد العلاقه اللي هي هذه. قلنا هذه شنو كانت عطاتنا في الاول؟ يعني اون فوا نشوف لا فالور ابسولو دو اكس سيبيريور ايكال ار، هذاك يعني بان اكس سيبيريور ايكال ار، هذه قيده عندك وحفظها، عندنا اكس سيبيريور ايكال ار و اكس انفيريور ايكال موان ار. شنو هي اكس بالنسبه ليا؟ سي اكس موان 1 سيبيريور ايكال ار، و قلنا اكس سي اكس سي بتيت اكس موان 1 انفيريور ايكال موان ار. انا خصني اكس، يعني هاد موان زاد دير ليه شنو تولي؟ سي ار بلس ا، و الاكس نخليها هنا موان ا مشات ليها تولي سي ا موان ا. هنا عندنا اكس سيبيريور ايكال ا ار بلس ا، وهنا هي اكس انفيريور او ايكال ا موان ا. هذا شنو كيعطينا هاد الانترفال هذا؟ يعني هاد الكلوتور، يعني شنو هي الانترفال اللي كتعطينا؟ بقيتو عاقلين ملي كتكون اكس سيبيريور ايكال بي، هذا كيعطيني الانترفال بي جوسكا بلس لانفيني.
يعني هنا كذلك تكون اللي هي ار بلس ا جوسكا بلس لانفيني و ياك شنو يكون عندي هاد لانترفال يعني ملي كتكون عندي اكس انفيرور او ايكال ا تكون دو موان لانفيني جوسكا ا دو موان لانفيني جوسكا قلنا ا سي ان انترفال اوفير لان كاين او ايكال وبالنسبه لي ا شنو هي سي ا موان ار واش واضح هنايا باش لي ما بين هاد لي دو زانترفال ملي كتكون او شنو كندير يعني خصني ندير بيناتهم لينيون وغادي نكتب دو موان لانفيني جوسكا ا موان ار ندير اونيون قلنا اونيون هو اتحاد دو ار بلس ا جوسكا بلس لانفيني وغادي نكتب هاد لانترفال نكتبو هنايا موان لانفيني جوسكا ا موان ار اي ا بلس ار جوسكا بلس لانفيني اول حاجه غندير الأ في الوسط قلنا أ بلس ار غتكون مثلا هنايا هادي هي أ بلس ار هادي هي بلس لانفيني هادي هي موان لانفيني هادي هي أ موان ار يلا دابا غادي نمثلو شنو هما هاد القيم ديال اكس فين كلهم يكونوا في هاد لا دغوات قلنا أول حاجة من موان لانفيني حتى أ موان ار هي أ موان ار من موان لانفيني حتى أ موان ار يعني كياخدو جميع هاد القيم بما فيها أ موان ار وكذلك الاكس يمكن لها تكون هنايا هكا واش متفقين لا فهمنا هاد الشيء راه مهم بزاف غادي نحتاجوه في التمارين يلا ونمروا نشوفوا ان اكزرسيس باش نفهموا مزيان هادشي اللي كتبنا هنا يلا ونمروا نشوفوا دابا ليكزرسيس عندنا لا بروميير كيسيون représenter sur la droite numérique l'ensemble suivant l'ensemble c'est l'ensemble A x appartient à l'ensemble R tel que la valeur absolue de x moins 1 inférieur ou égal à 2 كنتعامل معاه شوف معايا غادي نخدم بالعقل وغادي نعرف نجاوب على هاد الاسئله هادو قلنا اول حاجه بلي لونسومبل ا اللي هي شنو فيها عندنا اكس ابارتي على لونسومبل ار تيل كو لا فالور ابسولي دو اكس موان 1 انفيرور ايكال 2 هادي شنو كنعني بها قلنا غادي نحول هادي لياش اللي هي اكس لا فالور ابسولي دو اكس ملي كتكون انفيريور inférieur ou égal à 2 بإمكاني نكتب بلي x compris entre moins 2 et 2 هادشي اللي قلنا a مثلا سي x compris entre moins 1 et 1 خاصها تكون عندنا محفوظة وعاقلين عليها يعني شنو غتكون عندنا هنايا قلنا بإمكاني نكتب بلي غونت x compris entre moins 2 et 2 شنو هي غونت x سي x moins 1 لكم هاد الكتابه كنكتبها غير اوليه يعني على ما تستوعبوا مزيان كيفاش كنقوم يعني بالامكان ديالي من الاول ندير اكس موان 1 كومبري اونتر موان 2 اي 2 باش نزول موان 1 اون فا اجوتي هنايا 1 اللي تعطينا اكس موان 1 بلس 1 سي 0 اي 2 بلس 1 سي 3 موان 2 بلس 1 سي موان 1 يعني اكس ابارتي على الانترفال موان 1 ل 3 قلنا هادي كيفاش غادي نحولوا الانترفال donc c'est x appartient à l'intervalle moins 1 jusqu'à 3 moins 1 3 là بغينا نديروها sur une droite numérique 0 هو هذا moins 1 هي هذه شويه نقربوا شكون هي moins 1 دي moins 2 1 2 et 3 عندنا x appartient à l'intervalle moins 1 3 هي moins 1 jusqu'à 3 هي هذه moins 1 jusqu'à 3 يعني باش نمثلو يعني هاد العناصر ديال اكس يعني غادي يكونوا اللي هما هادو يعني هادشي كامل واش متفقين بما فيها موان 1 اي 3 واش متفقين باكا نكونوا جاوبنا لا كيسيون نيميرو 1 ندوزو دابا لا كيسيون نيميرو 2 ونمروا دابا لا دوزيام كيسيون ريزودر دون لونسومبل ار لي زينيكواسيون سويفونت غادي نبداو باول وحده لا فالور ابسولي دو x بلس 2 سيبيريور ستريكتومون ا 5 نكتبو لا فالور ابسولي دو x بلس 2 سيبيريور ا 5 دا شنو كيعطينا قلنا بامكاني نجاوب عليها مباشره غادي نحاول هادي ما نجاوبش عليها مباشره غادي نمشي معكم بشويه ولكن من بعد يعني في التمارين القادمه نبقاو نجاوبو مباشره واش واضح هنا غادي نقول غادي ناخذ هادي اللي هي غرونت x سيبيريور ستريكتومون ا 5 ياك إلا بغينا نكتبو هادي شنو غتعطينا
طريقة أخرى سي إكس سيبيريور à 5 أو grand إكس inférieur à moins 5. وشنو هي إكس بالنسبة لي أنا؟ عندنا إكس سي إكس بلس 2، يعني إكس بلس 2 سيبيريور à، هادي راهي هادي، عندنا إكس بلس 2 سيبيريور à 5 أو grand إكس سي إكس بلس 2 سي inférieur à moins 5. واش واضح؟ يعني عطيتكم كيفاش الطريقة بإمكان نمسحو هذا. شنو غتعطينا هنايا؟ سي إكس سيبيريور à 5 moins 2 c'est 3، حيت هنايا دوزت عليه تعطينا moins 2. 5 moins 2 c'est 3 ou هنا x inférieur moins 5 moins 2 c'est moins 7. إلا بغينا نكتبو هادي كوم ان انترفال شنو هو غادي يكون؟ سي x supérieur à 3 يعني x راه أكبر من 3 de 3 jusqu'à plus l'infini، de 3 jusqu'à plus l'infini. donc 3 غادي تكون عندنا اوفر، واش ان انترفال اوفر او بيان فيرم؟ بما ان كاين ستريكتومون غادي يكون ان انترفال اوفر، الا كانت او ايغال غادي يكون ان انترفال فيرم. هنا شنو غادي تكون؟ دو موان لانفيني جوسكا موان 7. هاد الامثله خدمناهم بزاف يعني خصهم يكونوا مفهومين. دابا خصني ندير لا ليزون ما بين هاد لي دو انترفال ونكتب لونسومبل سوليسيون دو سيت ايكواسيون de moins l'infini من الصغير للكبير ديالهم de moins l'infini jusqu'à moins 7 un intervalle ouvert. يعني باش لي غادي ندير اونيون دو 3 جوسكا بلس لانفيني. يعني اي عدد خديتو يعني من هاد المجموعه اولا من هاد المجالات هادو فانه كيفيريفي ليا هاد ليكواسيون هادي ولا هاد ليكواسيون هادي. واش متفقين؟ يلا دابا ندوزو لا دوزيام ليكواسيون. لا absolue du x moins 3 c'est inférieur ou égal à 5. La valeur absolue de x moins 3 inférieur ou égal à 5. مباشرة دابا غادي نجاوب si x moins 3 compris entre moins 5 et 5. باش نحيد هاد موان 3 شنو غتولي لنا؟ خصني هنا اجوتي 3 وهنا اجوتي 3، غتولي لنا سي 5 بلس 3 سي 8 موان 5 بلس 3 سي موان 2. يعني شنو هو المجال اللي عندي انا هنايا؟ سي اكس ابارتي ان انترفال موان 2 8، وغادي نكتب مباشرة لونسومبل سوليسيون سي موان 2 8 موان 2 8. واش متفقين؟ هنا درت ان انترفال فيرمي لان عندي او ايغال. داكا نكونوا سالينا الفقره ديال لا فالور ابسولي اللي كتخلع مجموعه من التلاميذ وتكونوا فهمتوها من خلال هاد الامثله والتمارين اللي درنا، حتى نشوفوا ان شاء الله فيديو قادم اللي نشوفوا فيه لي زونكادرومون اي لي زابروكسيماسيون. متفقين؟ يلا تهلاو في راسكم، مع السلامه.